السفاح ولكن عمر الهساوي في الوقت المناسب يغطي نفسه وينقذ الموقف تماما. لكن السد قادر ويعملها. فكرة التصويب نور الدين مرابط، فرصة كبيرة. يا سلام يا سعد يحيى سعد، فرصة كبيرة جدا. عبد الرزاق حمد الله اقترب نادي النصر من التسجيل. 1-0 أكرم عفيف. برافو يا أكرم. وادي انذار نور الدين مرابط، خد انذار. حكم اللقاء الحكم السريلانكي. نعم من جديد تحرك جميل الى كيبو، ولكن جونز حارس المرمى. الله كل الطرق تؤدي الى مرمى النصر، والسد الزعيم حتى الان يحقق النصر. نعم شوف التحرك الجميل بدون اوفسايد من عبد الكريم حسن، ثنائي مغربي خطير يعدي بشكل جميل. مرابط يا لعيب الى حمد الله، جوليانو وضربة المرمى. يا لعيب يا كبير وضربة جزاء ولا ايه؟ لا خفيفة وما فيهاش حاجة. لا ما فيهاش حاجة. الشكل العام بتاعها كده يقول ان فيها ضربة جزاء، لكن ما فيهاش ضربة جزاء. اعلنها بيريرا. مباراة بطولية امام فريق محترم، امام فريق كبير، امام جماهير تحرك الصخر النهارده. جماهير بيض الله وجه الحضور، بيض الله وجه اللاعبين، الاداره، الكل. والنصر واصل نهائي، ها، واذا ما يوصل نهائي النصر والله يروح. واراهنكم اكيد اراهنكم والله والوعد نهائي اسيا، ومعايا الموس والله له حلقه بالموس اذا ما يجيبها. خميس عوض فرج، ولكن الاشهر هو في السعوديه عوض خميس. ترجع الكره مره اخرى، رصيه، تعادل يا الله. والتعادل الايراني عن طريق مهدي عابدي يسجل التعادل. ردة فعل سريعة جدا من الفرقة الإيرانية، هدف ممتاز جدا بالراس من مهدي عابدي. صار الشوط الأول على وشك النهاية، أنت تتقدم وترتكب مثل هكذا أخطاء في الدفاع. 1-1 عن طريق مهدي عابدي. هذه الكرة، شوف الخطأ من خميس. هنا يطالبون بالخطأ، المساعد كان قريب. الثاني يمشي مارتينيز، ولا حمد الله والكرة على العارضة. قلت لك نشوف الهدف الثاني والمطالبة بضربة جزاء. دي عازم في الشوط الثاني انه يلعب لعبه، لانه في الشوط الاول كان متحفظ كثيرا. هذه الكرة فوق الجدار القوي والطويل لنجوم بيرسيبوليس، ومن عارضة ومن حديدة تمنع جديد القمة هنا في استاد جاسم بن حمد. التعادل الإيجابي 1-1 ما زال يسود. أخطر كوس سام الخيبري، خالف الخيبري يوزع كرة خطيرة، ترجع حمد الله يشوط والكرة مدفوعة. حمد الله، شوف الكنترول نتاع مهاجم، خرج على مستوى منطقة الجزاء 18 متر ويضرب. الخيبري، حمد الله وعبد الرزاق، هذا يسجل أغلى هدف في تاريخ نادي النصر. جول، يمشي بالكرة وسام على القائم الثاني والثاني. ضاعت الكرة من حمد الله. تنبأت لك، تفاءلت لك يا حمد الله أنت ومايكون، وهذه كرة على القائم الثاني ضاعت. النصر أخطر في هذه الدقائق، النصر أقرب في هذه الدقائق، ولكن حذاري، الكرة أجوال. القاتلة لم تقتل أحلام بيرسيبوليس الأرجنتينو. يا مارتينيز، بشار ياخذ اليسار، على اليمين، ممتازة الكرة، يمشي عبد الفتاح، حط الكرة ليحيى، شوت كرة، الهدف الثاني يضيع من أيمن يحيى. النصر يريد الحسم في الوقت الإضافي. كرة ممتازة جدا للفريق النصراوي. أيمن يحيى كان قريب من الشباك، مرمى الحارس. كرة الرجاء، كرة الأمل، يلعب الكرة، شاط الهدف الثاني. مش ممكن على كرة فسخها الحارس حامد، خلتها في المرمى وأمانية في المرمى والشباك. مايكون والنصر، يمشي مايكون يضيع.
يضيع مايكون، وكان واضح انه باش يضيع لانه مايكون متردد جدا في الكرة، في حطان الكرة واضح انه على اعصابه. يا مايكون يا مايكون 4-3 للايراني، والخامسة تعني التسجيل، بالتالي تعني تأهل بيرسيبوليس للفينال. كل القائمين على النصر صراحة فريق يشرف، وخرجنا اليوم وحنا رافعين الراس، بدعنا في آسيا وقدمنا مستوى، وبإذن الله الفريق هذا حيوصل معانا قدام في السنوات القادمة. وأنا كمشجع هلال اليوم جيت أشجع النصر. أنا ضد أي تعصب، ضد أي نادي سعودي في البطولات الخارجية. والله أهلاوي أنا طبعا، بس كنا نتمنى فوز النصر، ولكن إن شاء الله نقول معوضين خير إن شاء الله السنة الجاية إن شاء الله. شوف النصر أدى أداء يعني كويس، لكن الحظ. وأحب أقول لك أنا هلالي، لكني مع ممثل الوطن وحضرت اليوم عشان أتابع المباراة مع أخوي وساندت النصر، لكن ما أراد الله. أنا والله ماني نصراوي، لكن أقسم بالله لي الشرف إني أكون نصراوي. فريق قدم صورة جيدة في آسيا، لكن اليوم خذلوه إصاباته في الملعب، مدرب شوية ما قرا مباراة، يعني ما انتبه للفريق الإيراني كويس. لكن الحمد لله فريق النصر صراحة فريق بطل ومشرفنا في آسيا، يرضى من يرضى ويزعل من يزعل. يوم تاريخي بأتم معاني الكلمات. 90 دقيقة هي الأطول، 90 دقيقة هي الأصعب، عسى أن تكون الأحلى في تاريخ النصر. هذا الفريق القادم من الرياض عانق الأمجاد كلها، إلا حقق البطولات جميعها، إلا حقق كل الذهب، إلا وصل العالمية، وما زالت عينه على أميرة بعينها. شعب النصر يريد النصر. اليوم تجمعت أجيال شيب وشباب لتجاوز آخر خطوة، آخر عقبة قبل الوصول لنهاية أبطال القارة. آسيا بغربها تختار اليوم ممثلها في ديسمبر البطولة والذهب.